قلوبنا دائما مع الشعب التونسي ومع اخي قيس. نعم، تونس، شوف، تونس تتاثر بكل شيء وما تسقطش. نظام تونس تسقط ان شاء الله. تونس دائما واقفه. دائما واقفة ان شاء الله، الجزائر دائما.